واش من الصعب اضحاك المغاربه؟ واش كاين شي خصوصيات ديال هذا الفن كوميديا في المغرب عندها خصوصية ديالها؟ كنسمع هذا الكلام ماشي صحيح. وعلاش بغيت نسولك انا، لان ماشي ما كنتبناش انا وكان السؤال ليك، واش كيقول لك مثلا المغاربة صعيب تضحكوا؟ لا ماشي صعيب، المغاربة هما واحد الامة، واحد الكتلة ثقافية تاريخية عندها نفس المسببات باش تقدر تضحك الفرنسيين ولا تضحك الامريكيين اللاتينيين، نفس الميكانيزمات، نفس الميكانيزمات. كتبقى المرجعيات المحلية اللي كتختلف من واحد البلاد لبلاد، ولكن الميكانيزمات هي نفسها. اذا ما كاينش صعوبة ديال تضحك واحد الشعب على شعب اخر، ما كنظنش. كل ما هناك هو ان المغاربة يميلون اكثر فاكثر الى ال sarcasme. السخرية، السخرية من الذات. عندهم هذه القضية تتطور اكثر قبل من شحال هذه par contre هذه حقيقة وقفت عليها، هو ان كاين واحد الاستعداد للسخريه من الذات قبل من شحال هذه، اللي هي نوع من الذكاء، نوع من الذكاء، نوع من الثقة في النفس. نكونوا صراحة ما كانش في المغرب بزاف، يعني باش تضحك على راسك خصكم انك تثق في نفسك، تثق في نفسك وعندك نوع من الفكاهة، كلها نوع من الذكاء.